السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غادي ندير معكم تحلية اللي هي سهلة. بسم الله. غادي نقول لكم الطريقة وفي نفس الوقت غادي تشوفوا معايا كل شيء. غناخذ واحد نصف كيلو ديال الفريز ولا الفراوله، غنغسلو مزيان، نقطعو طريفات. غادي ندير معاه السنيده على حسب الذوق، انا درت 2 معالق ونص. من بعد غادي نديرو فوق العافية يطيب على شكل confiture. هانتوما كما كتشوفوا ما غاديش ديروا الماء نهائيا، حيت هو تيطلق الماء. السنيده مع العافية كتطلق لينا داك الماء بحال هكذاك، ما ديروش الماء نهائيا البنات. من بعد كنخليوه يطيب حتى كيعقد، يعني باش كيجينا هكذاك بحال شكل confiture. المرحلة الثانية غادي ندوز معكم الحليب. غادي ناخذ نصف لتر ديال الحليب، غادي ندير معاها حتى هي السكر على حسب الذوق. درت 2 معالق كبار ديال السنيده وواحد sachet ديال vanille و2 معالق كبار ديال النشا اللي هي مايزينا. غنخلطهم باردين، يعني حتى كيكونوا باردين عاد كنخلطوهم، عاد نديروهم فوق العافية مع التحريك حتى كيولي لنا هكذا عاقد. انا ما توفرش عندي البنات دانو هاد ياغورت vanille، هو من الاحسن يكون vanille. انا توفر عندي غير هذا ياغورت مسوس درتو، يعني ماشي مشكل، عندنا ال vanille راه عطينا الذوق. غادي ناخذ هذا، خديت صابلي ديال درهم، خديت 4 ديال الباكيات على حسب 5 ديال الكؤوس. درت معاهم، طحنتهم ودرت معاهم معلقه كبيرة ديال الزبدة باش يجينا متماسك. هانتوما كما كتشوفوا طبقه ديال البسكويت، طبقه ديال الفريز، وطبقه ديال الحليب. من بعد غادي نديرهم في الثلاجة حتى تماسك لينا هاد التحلية ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا راها كتجي زوينة وصافي متماسكة. بالنسبة للتزيين على حساب، انا غنوريكم واحد الفكرة عجباتني وقلت نشاركها معكم. كناخذوا هكذا الفريز وكنديروا ليه هاد الطريقة هذه، كيجينا على شكل قليبات، طريقه اللي هي زوينة كما كتشوفوا. هي باش زينت. ما تنساونيش البنات، الا عجبكم الفيديو ديروا لي like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي حاجة درتها كنعطيها لكم مجربه وسهلة. عافاكم ما تنساونيش، شاركوا عندي وديروا لي واحد التعليق محفز. تفرجوا في الفيديو وديروا like. هذه هي التحلية ديالنا، كتجي زوينة وكتجي متماسكة وهكذا. هذه الفكرة زوينة هذه ديال هاد الفريز بحال هكذا مع شوية ديال الكركاع، هو كان عندي متواجد. جربوها التحلية وان شاء الله غادي تحتاجوها في رمضان ان شاء الله. الا درتو كؤوس صغار غادي تعطيكم 6 ديال الكؤوس، الا درتو كؤوس هكذا كبار باش كيجيونا هكذا زوينين 5 ديال الكؤوس. ان شاء الله يعجبكم الفيديو.